الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي أرسل إلينا نبيه رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: زينوا مجالسكم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على النبي سيد الأنبياء خاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: زينوا أعيادكم بالتكبير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا إخوة الإسلام، أهنيكم بعيد الفطر الميمون. نعم، قد من الله تعالى سبحانه علينا بأننا قضينا شهر المبارك شهر رمضان بالسلامة والعافية. نحمد ونشكر ربنا الذي شغلنا في شهر رمضان كله بالتسبيح والتحليل وبالصلاة والدعاء. لقد حاولنا مجاهدين في حالة المجاهد ليرضى ربنا. نرجو منه رجاء تاما أن يتقبل الله منا الصلوات والدعوات والتسبيحات ويعفو إحمالنا، إنه هو العفو القدير. وبنفس طريقة يجب أن نستمر في عمل الخير لبقية الأشهر، ويجب أن نتمسك بحبل التقوى الذي نواة الإسلام. تعرفون وتعلمون أيها الأحبة أن هذه الأمة المسلمة في كل مكان تصطلي بنار أزمة شتى. نحن من أجل ذلك نحن نغوص في بحر الآثام والغش والتزوير ونرغب عن أوامر الإلهية. ومن أجل ذلك تواجه الأمة المسلمة الاستبداد والظلم والشدائد من كل حدب وصوب. فيا إخوة الإيمان، فيا أيها الأحبة، واعلموا أن هذه الأمة المسلمة لن تخرجن من هذه المصائب والشدائد والظلم حتى تتبع أوامر الله ورسوله عليه الصلاة والسلام، وتقوم بكل عمل من الأعمال الحسنات تحت رعاية السلف الصالحين الذين آتاهم الله فقه في الدين وفسروا القرآن الكريم وبلغوا أحكام النبي العربي محمد عليه الصلاة والسلام إلى الناس. أولئك فرسان الإسلام، فرسان القرآن، الذين سقوا الدين المحمدي بدمائهم إلى رمق الأخير. وقال الله تعالى سبحانه: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا والله المحصول أن يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين جميعا في كل مكان، ويفتح لنا أبواب رحمة والأرزاق، ويبارك لنا في أرزاق، ويبارك لنا في أعمالنا، ويغفر لنا فإنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد
وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربنا افتح لنا أبواب رحمة وبارك لنا في الرزق والعمر والعلم والعقل والحسنات وطهر قلوبنا من الشك والشقاق والرياء والسمعة في دينك. يا مقلب القلوب لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك عيشة تقية ومرادا غير مخزن ولا فاجة واغفر لنا وارحمنا في كل مكان وزمان. اللهم انصر ونصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. تعالوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم.